من لبنان للعالمية، اسم نجم بال basketball وحقق انتصارات كبيرة. من عالم الرياضة لعالم الموسيقى وحبه للفن، روني سيقلي بمقابلة خاصة لنتعرف عليه عن قرب ونكتشف علاقته بوطنه لبنان. الجمعة 10:30 المساء على MTV.